السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم نجلاء الحميدي من قناتي على اليوتيوب مطبخ نجلاء الحميدي. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض سناك لأول مرة بيتعمل وحصري على قناته بس. بصوا بقى، سامعين القرمشة؟ سامعين القرمشة؟ سناك جمبري أو مقرمشات الجمبري. سامعين الصوت؟ سامعين؟ بصوا، كفاية الطعم اهو. القرمشه بتاعته سناك الجمبري ده معمول بجمبري صافي، والعيش ده كمان معمول من الجمبري. سامعين الصوت؟ بصوا بقى، هنا بقى ايه الجمبري بتاكليه بقى، تاكلي السناك ده بقى بعد في العشاء كده، بعد الفطار بساعتين، والعيش ده بتاكليه بقى بملوخية الجمبري. بصوا، وطري وناعم، وكمان حاجة جميلة جدا. بينا بقى علشان نشوف مع بعض الوصفة الجبارة دي، سناك الجمبري وعيش الجمبري مع ملوخية الجمبري. بصوا بقى، انا اولا هستخدم 150 جرام من الجمبري بعد التقشير. تمام كده. انا معايا شويه من الجمبري، هقشر لحد لما يوصل معايا 150 جرام بعد ما قشرته بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. تمام كده. هنا وزننا هنوزن كده 150 من الجمبري، وهنشوف بقى بعد ما هنوزن الجمبري هنعمل ايه. انا هاخد بس 150. تمام، هستخدم 150. بعد كده انا معايا كمان حوالي 5-6 وحدات من الجمبري كده، حطيتهم في شوية من الزيت، بحمرهم بس في الزيت بدون اي اضافات. تمام. ممكن لو ما عندكيش جمبري زيادة بتعمليه براس الجمبري. تمام كده، ولكن انا كان عندي جمبري. تمام. هستخدم كام 20 جرام من زيت الجمبري اللي احنا حمرناه ده في الزيت. تمام. بعد كده بقى هنوزن معايا ال 150 جرام جمبري بعد التقشير. انا محتاجة بس في الوصفة بتاعتي 150 جرام جمبري. تمام كده. بعد كده بقى هعمل ايه؟ هنجيب معايا هنا، انا كنت عامله اوريدي، كنت عامله جمبري. تمام. فانا هاخد شوربه جمبري، يعني كنت عامله صينيه، فانا هاخد منه كام؟ هاخد منه ميه جمبري 50 مللي. ال50 مللي دول عاملين كام؟ 4 معالق كبار زي ما حضراتكم شايفين، وهنضربهم كده في الكبه. تمام، بدون اي اضافات زي ما قلت لحضراتكم. بعد كده هنزل بالجمبري اللي انا ضربته زي ما حضراتكم شايفين. ممكن كمان بعد كده بننزل بالعشرين جرام الزيت. لو عايزه تضعفي الكميه بتضعفيها بقى. تمام. انا حطيت ايه بقى؟ حطيت ايه؟ 2 جرام ملح، و2 جرام بيكنج باودر، و10 جرام سكر. ال2 جرام ملح دول معلقتين صغيرين، ومعلقتين صغيرين بيكنج باودر، و10 جرام سكر اللي هي معلقه كبيره. تمام كده. على الجمبري بتاعنا ونقلب. بعد كده معايا 100 جرام من النشا. ال 100 جرام عاملين معايا تقريبا 10 معالق. تمام كده. وكمان معايا 100 جرام من مية الجمبري اللي انا عاملاها. انت ممكن تحطي ميه سخنه، لو ما عندكيش ميه جمبري حطي ميه دافيه 100 جرام. تمام. بعد كده حطيت 50 جرام، بعد ما حطيت النشا بتاعي كله حطيت حوالي 5 معالق من الدقيق. 5 معالق من الدقيق عاملين 40 جرام. ممكن بقى تستخدمي، تحطي معلقه بمعلقه لحد ما تشوفي القوام بتاعك لما يبقى زي القوام بتاعي ده، لان بيختلف من نوع للتاني. ممكن اخدها قطع صغيره كده وافردها بالنشابه زي ما حضرتك شايفه، وعلى الزيت على طول. تمام. انا حاطه الزيت على النار. وهقولك كمان ممكن نعمل ايه لو مش عايزه تعملي قطع صغيره زي ما حضرتك شايفه كده. تمام. انا عموما هفرد معايا العجينه كلها زي ما حضرتك شايفه. بحط شويه نشا علشان بس ما تمسكش معايا. تمام. نشا ليه؟ علشان النشا بيقرمش معايا. تمام. بعد كده بقطع بالقطعه اللي انا عايزاها. تمام، زي ما حضرتك شايفه كده. وبعد كده بقى هطلع على الزيت، باخد معايا باقي العجينه وبشكلها تاني بنفس الشكل اللي شكلناه. بروح على الزيت بتاعي وبحط كده العجينه بتاعتي اللي انا عملتها، اللي هي مكونه من الجمبري، المكونات بتاعتنا والنشا والدقيق اللي انا قلت عليهم. تمام. وبعد كده بصوا، ما بياخدش 5 دقايق، عامل زي الفنكوش. شايفين؟ بيتقرمش بسرعة وبيتحمر بسرعة، ما بياخدش بالظبط حوالي 7 دقايق في الزيت. تمام كده. بس بعد كده بقى هطلعه. بصوا، هو ما بيكونش يعني ما بيشيلش زيت. تمام كده، علشان النشا اللي فيه.
تمام كده. بكمل الكميه بتاعتي كلها بنفس الطريقه. تعالوا بقى نشوف هنعمل العيش ازاي. انا طبعا اخدت قطعه كده وفردتها زي ما حضراتكم شايفين، وبعملها عيش علشان اكلها بالجمبري، اكل ملوخيه جمبري بيها. بقلبها مفيش دقيقتين، واقلبها على الناحيه التانية لحد لما بتستوي معايا. برضو ما بتاخدش بالظبط تلت يعني 3 دقايق على كل ناحية، او دقيقتين كمان. ما خدتش بالظبط مني على بعض. رغيف العيش 5 دقايق على نار عالية في اي طاسة تيفال عندك. تمام. خلصنا كده بقى السناك بتاع الجمبري، وخلصنا عيش الجمبري. والله العظيم يعني مش عايزه اقول لكم على طعم العيش بيتاكل كده لوحده حاف. لكم ان تتخيلوا، سامعين كمان القرمشه؟ لكم ان تتخيلوا ان انتوا بتاكلوا عيش جمبري كمان مع ملوخيه جمبري، او تغمسي بيه كده اي حاجه. ممكن كمان سلطه جمبري، اي حاجه بالجمبري، او تاكليه كده بدون اي حاجه. ده كده العيش الطري معانا. اتمنى تكون الحلقه عجبت حضراتكم. من فضلكم لو الحلقه عجبتكم ما تنسويش بلايك وشير وسبسكرايب. دمتم في رعايه الله.